قرون. يي سخنت، يي عم باكل خياره بالكريمه. مشكلة جديدة على ال social media، بس هالمرة مع عيلة مع بعضها، يعني عن كمبيوتر علقان مع أمه وأخته وحبيب أخته، كلياتنا بنعرف سيلين. أنا صراحة أول مرة بشوف بيتر، أنا كنت بعرف سيلين وبعرف شو محتواها، محتواها اللي هو هيدا محتواي سقارة تسلية وهيك. بس ليش لهلا بيتر طلع يحكي بالموضوع مع انه الموضوع صار له كتير زمان، وهو عم يقول انه هو تبرى منهم او هن متبريين منه. ما بعرف صراحة مين متبرى من التاني قبل، بس انه ليش حتى يطلع هلا زيادة شهرة او شيء، انه ما فهمت انه كرمال يصير ترند واخته مشهورة ويطلع على ظهرها. بالاخير لو الحق معه، بس انا بلومه بشغله انه عيب يطلع يحكي هيك على اخته وامه، لانه ما حدا بيطلع بيحكي على اخته وعلى امه بهالطريقه، كتير عيب. وصراحه انه الموضوع مخبى، انه ليش حتى نرجع نحكي فيه هلا ونفتحه هلا وما حدا بيعرف شي عن الموضوع. وهلا انتم خبروني، مع سيلين او مع بيتر؟